الحرارة في الامارات، بدات الحرارة في الامارات دابا. مشكلة صافي، خصها بنادم يغير هادشي دولة اخرى صافي. ملي تبدا الحرارة في شي دولة بحال دابا الدول العربية كتكون فيهم الحرارة بزاف، ودابا بنادم خصو يمشي، فهمتي، يقلب هادشي دولة. حتى المغرب ما خدامش، المغرب ما خدامش، حيد نقلبوا هادشي. كنا باغيين نمشيو للمغرب ولكن المغرب ما فيه والو، حيد المغرب حنا بزز باش هربنا منه وباش خرجنا منه، ونرجعوا عاوتاني ونقولوا لا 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 لا. شتي اللي كيقول اللي عز عليه المغرب ولا اللي كيرجع للمغرب راه هو اللي ما مدوزش المغرب. اما الا كنتي مدوز المغرب ومدوز التمرميد وما خليتش تقول يا اخ اش باغي دير في المغرب، بنادم يقلب هادشي قنت يمشي يدوز vacances ديالو، يمشي يقلب هادشي دولة اخرى. عطا الله، ارض الله واسعة، ارض الله واسعة الاخوان، بنادم يقلبها. ايوا ان شاء الله ويكون خير. دابا الاخوان باش خايبة الامارات، الامارات باش خايبة، الامارات خايبة يعني الحكومة كتصاوب لك réside هذيك ديال الهوية ديالك، الهوية ديالك كتصوبها لك كما قلت لكم الاخوان. دابا الامارات باش خايبة، واحد كيتحكم فيك ضروري كيكون قلت لكم الاخوان. دابا هذاك اللي كيصوب لك الهوية كتكون عليه هو، يعني هو كيتحكم فيكم، فهمتيني، يعني ما يمكنش تخرج تمشي تخدم شي بلاصة اخرى، فهمتي. هادشي هو اللي كاين دابا في الامارات خايب، يعني هذاك ال patron ديالك كتكون الهوية ديالك انت كتكون عليه هو، هو اللي مكلف بك، فهمتي، يعني اي حاجة وقعات عليه هو وداك الشيء المشاكل، فهمتي، وهذاك ديال الطيب وهذاك الشيء المشكل ثاني. واي واحد يعني كيحاول ولا باغي كيفكر يعني باش يجي للامارات صيفط له message. انا عارف دابا داير انا في الامارات وعايش ضرب دابا تقريبا عامين، واي واحد باغي يجي الامارات وما عرفش حتى شي معلومة يتواصل معايا، يعني في انستغرام ولا اليوتيوب ولا اي حاجة مواقع، انا نقول لها شنو كاين بالنسبة للاجور، بالنسبة لشنو كيفاش كيتعاملوا مع من غيخدم اي واحد. وتبارك الله عليكم الاخوان، وهذا هو الفيديو ديالنا خفيف ظريف، الله يعاونكم.